ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا. ما شاء الله. قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. حياك الله. قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. ما شاء الله. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا الله إليك هذا القرآن. الله بما أوحينا إليك هذا القرآن. اللهم زد فزد. حياك الله. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. الله أكبر. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. ما شاء الله. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر. الله
11 كوكبا والشمس والقمر. ما شاء الله. والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. ما شاء الله. والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. الله. والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. ما شاء الله. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. الله. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. ما شاء الله. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. ما شاء الله. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. الله. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث. الله. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث. ما شاء الله. من تأويل الأحاديث ويتم نعمه. الله. ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب وعلى آل يعقوب كما أتمها على
على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. ما شاء الله. خلق الإنسان من علق. ما شاء الله. الله أكبر. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. الله. فصل لربك وانحر. ما شاء الله. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله. وصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله.
صدق الله العظيم.